في هذه اللحظات أعزائي المشاهدين بننتقل إلى الجولة الثانية من مرحلة المواجهة اللي هي ما بقول لكم شيء الآن، بنخليها مفاجأة لأنها حماس فعلا. والآن بندخل يا سماع على فكرة قوي قلبك لأنه بندخل عمق أكثر ومدى أبعد داخل البحر. يلا تعالوا معنا. لكل فريق معاه 5 دقائق عليهم انهم ينزلوا لقاع البحر ويدوروا كائنات حية، وكل ما دوروا كائنات حية مختلفة كل ما كان الفوز من نصيبهم. وبشرط أن كل فريق يخرج كائن حي واحد، يعني مش متشابه، والفريق اللي بيخرج كائنات حية أكثر تنوعا وأكثر حلاوة بيكون هو الفائز. إذا نبدأ مع صافرة الحكم، اسمعوا صافرة الحكم وابدأوا شباب. بدأ فريقك يا سماح في هذه اللحظات. الآن فريقي بدأت الجولة الثانية، والآن مع فريقي 5 دقائق فقط علشان إنهم يعبوا لنا هذا البالدي وكل الكائنات الحية الموجودة في أعماق البحر، وإن شاء الله يطلعوا حاجات حلوة وأشكال حلوة ونشوف فريق من اللي بيفوز. تتوقعي يا سماح فريقك بيخرج بمخلوقات كثيرة؟ أنا أتوقع. إيش تتوقعي بيخرجوا؟ مش عارفة لحد الآن، مش عارفين إحنا إيش خيرات البحر. وللمعلومية إنه في فريقك طلعوا خرج شكل بأول واحد. حاجة. إيش طلعوا الآن يا شباب؟ خيار البحر. خيار البحر أول شيء، خيار البحر. للعلم واحد من كلا الفريقين بيصور لنا تحت البحر ايش يسووا، والشخص الثاني هو اللي بيصطاد فعلا. بعدين يتبادلوا. يعني معاهم 5 دقائق، كل واحد فيهم معاهم 2.5 دقيقة، واحد يصور والثاني يصطاد، وهكذا تقترب المرحلة فيما بعد ب2.5 دقيقة من نفس ال5 دقائق، على أساس واحد يصور والثاني يصطاد، وعليها يتبادلوا بأمد يفرقوا لنا الحاجات الحلوة الموجودة في أعماق البحر. نفسي ناخذ جائزة البرنامج اليوم اللي هي 200,000 ريال، تكون إن شاء الله من نصيب فريقي يا حسن. لا تنسيش إن أمراء الغوص جالسين عادهم هنا ما نزلوا في البحر يا سماح، اللي هو فريقي طبعا. بنشوف يا حسن، بنشوف العقوبة عقوبة من اليوم يا حسن، جهز نفسك. صاحبك سقط عليه على فكرة، جاب مدري ايش سقط عليه. بيرجع بسرعة يا شباب. قنفذ بحر يا سماح. حلو، خلوه بعيد عني. قالت حلو، هات قالت حلو اعطيها. لا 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 لا، خليه بعيد. خلاص بس يلا. لا لو سمحت. شوفي على لون فوق بنفسجيها مليح. لا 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 يا حسن ارجع يا سماح. لا معك 2 امسك. الآن الشباب اللي موجودين معايا تحت البحر اللي هو خالد وعلي، أتمنى منهم أنهم يحصلوا حاجات حلوة ويطلعوا حاجات حلوة من خيرات البحر، وإن شاء الله يكون اليوم الفوز من فريقنا. لحد الآن طلعوا قنفذ وطلعوا خيار البحر. الوقت يمشي، كم معنا الآن يا 3 دقائق مرت، ونشوف الأسماك تحتنا بتمشي، هم عليهم كمان يطلعوا أسماك. طبعا الآن طلع لنا الحيوان أبو 3 قلوب اللي هو الأخطبوط. الآن الشباب طلعوا سمكة اللي بتطلع الحبر الأسود اللي بتطلع الحبر الأسود نشوفها، وكمان طلعوا أبو 3 قلوب اللي هو الأخطبوط. طيب الآن كم معنا؟ 4 حيوانات اللي هو الخيار اللي هو خيار البحر، ومعنا القنفذ، ومعنا ايش يسموها هذيك السمكة، ومعنا السمكة اللي بتخرج ايش الحبر الأسود، ومعنا الحيوان أبو 3 قلوب، وأخيرا شفناها اليوم على الطبيعة. الغواصين تبعي علي وخالد تبقى معاهم دقيقة فقط، إن شاء الله بس يكونوا يحسبوا
الوقت عشان نمشي بسرعة ونفرج الحياة الموجودة تحت. البحر فيه أسماك كثيرة، وأنا نشوف الآن أسماك هم معهم سنارة، واحد معه سنارة والثاني معاه كاميرا، وهكذا يتبادلوا. كل اللي عليهم أنهم يشوفوا الأسماك اللي موجودة هنا اللي نشوفها وأنهم يختاروها ويمسكوها. هو صعب إنه أنت تجري ورا سمكة داخل البحر، ما بتقدرش تجري بعدها، بس كل اللي عليهم أنهم يمسكوها على طول بالسنارة ويجيبوها لهنا علشان يفوزوا اليوم بجائزة البرنامج اللي هي 200,000 ريال، وما تعرضش أنا للعقوبة اليوم. ايوه تعجبنا الثقه اللي فيك، لانه اليوم انت بتهتزمي وفريقي بيفوز وبيروح بال 200,000. ما تستعجلش يا حسن، خلينا احنا نشوف الآن كيف. يا عيال اصحابي، فريقي بالنسبه لفريقي انا اشتي منهم سمكه القرش اللي طولها 6 متر. تبقى دقيقة واحدة فقط لفريقي ويعلن صافرة الحكم، وتعلن صافرة الحكم عن انتهاء الوقت. اليوم بيقع لنا عشاء حلو يا حسن. جدا جدا. انا معتمده على فريقك عشان يطلعوا السمك، انا لحد الان طلعوا لي سمكه واحده اللي هي حبار البحر. لا 2 معك على فكره. معايا 2 معك كمان الخيار البحر. خيار البحر لا تحسبوش انه سمكه ولا حد بيها كله. سمكه ويأتكل على فكره، بس طبخات ثانيه لو قصدي تكون. انه تأتكل. انتهى الوقت تقريبا، خلصنا او قربنا لانتهاء الوقت. انتهى الوقت يا شباب. أعزائي المشاهدين، في هذه اللحظات فريقي قفز إلى أعماق البحار، وهم أمراء البحار وهم ملوك الغوص، بس إن شاء الله ما يكونش الشطح هذا كثير، الله يستر. خلينا نشوف إيش بيخرجون. صراحة بعد ما شفت الصعوبة اللي مر بفريقك توقعت أن أفوز. أنت تحسبين باقول بس على الله. أول كائن بحري مخلوقين مرة واحدة. الله اطرح. أيوة اطرح حتى 10 لو قرر، مش من ضمن الشروط. يلا روح. سماح ابشرك اليوم بتطبخي لنا غدا تمام، بس بتطبخي ولا لا؟ ما بقربش خلي في الكاميرا. حرام عليك. يلا شباب، سفنة. لا مش سفنة، اطرح. سلفيش في هذه اللحظات. يلا روح. يا شباب الوقت سريع، الوقت يمر على فكرة. يا قاسم الوقت يمر على فكرة. أنا باقي قليل بنزل البحر، بخرج لي أنا كائنات بحرية أستطيع يعني. أنا مش عارف صراحة فين حق المتسابقين الآن، بس أنا متأكد حاليا أن حق المتسابقين هم في أعماق البحار ناويين يخرجوا الأشياء المتنوعة علشان يعرفوا المشاهدين بالثروة السمكية الكبيرة جدا الموجودة عندنا في بحار اليمن كلها.
والأهم من هذا كله الله أعطانا كل هذا التنوع البحري، لكن كيف نحافظ عليه؟ هذه هي الرسالة. لازم الحفاظ على المخلوقات البحرية الحية يعني، وعدم الصيد بالطريقة العشوائية. اللي يضر الزيت لما تكب البواخر في البحر، تسمم الاسماك في البحر، وتسبب يعني الاسماك تسممات. يقول لك خرج البحر من البحر مش عارف ايش هو سبب التسممات في البحر. لما يكبوا الزيت والمراكب ما فيش رقابه في البلد، ها، ولازم يكون رقابه في البحر عشان يبصوا على القوارب الخارجيه، يكبوا لنا السام في البحر وكي تخضع على الاسماك في الشواطئ، شواطئ عدن. أعزائي المشاهدين، زي ما تشوفوا الغواصين، أيوة الغواصين نزلوا. لما تكون تحت البحر طبعا ما عاد تركز فين القارب أو كذا، فحصلت شوفهم يتباعدوا يعني يتباعدوا. أيوة صح. لا أحس إنه هذا التشتت بسبب البحث العميق، إنه خبرة يعني نزلوا تحت وحاولوا ينوعوا يجيبوا حاجات غير اللي جابها فريقنا. أعزائي المشاهدين، بعد رحلة غوص متعوب عليها في الأعماق، نعد الآن كم طلع فريقي. واحد اللي هو الحبار صح؟ طيب اثنين، السمكة هذه ايش اسمه؟ سردين. طيب هنا خيار البحر صح؟ هذا خيار البحر. خيار البحر. السلفيش. السلفيش كيف؟ السلفيش مش خطيرة صح؟ السلفيش. طيب القنفذ ما بنخرجش بيدنا، خطير صح في بشوك. وهنا بتخرجه. طيب اوكي، هو باليدك بس حاسب. طبعا القنفذ من الاسماك الخطيره معروفه معها اشواك، حاسب برويهم كذا بس خلاص برويهم. وهنا سمكه القنفذ او قنفذ البحر. أعزائي المشاهدين، وصلنا إلى ختام حلقة مرهقة للشباب، متعبة لكن ممتعة مسلية في أعماق البحار. كانت حلقة رهيبة جدا. وصلنا إلى نتيجة الحلقة. النتيجة زي ما شفتوا أعزائي المشاهدين، فريق سماح طلع 5 أسماك أو 5 أحياء بحرية، أيضا فريقي 5 أحياء بحرية. سماح فريقها كان يغوصوا مع بعض في نفس اللحظة، فريقي تشتت وتوزع لكن خرجوا أيضا 5 كائنات بحرية. إذا سماح في هذه اللحظة نستلم جائزة الفريقين، بتكون مقسمة بالنصفين، 100,000 فريقك و100,000 الفريقي.